اللهم إنا نشكو إليك دماء أريقت وأنفسا أزهقت ونساء رملت وأطفالا يتمت ومساجد هدمت. اللهم لقد ضاقت بنا الحال إلا ببابك، وضعف الاعتماد إلا عليك. سبحانك يا من حرمت الظلم على عبادك وحرمته بينهم. اللهم ارفعنا بأمتنا من ذل يا رب العالمين. اللهم أكرمنا بها، اللهم أكرمنا بها. اللهم أعد لها عزها ومجدها ونصرها وعزها ورفعتها. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا.